الله عليه وسلم تيقولها، وهو راه من الانصار. هو يقول الرسول صلى الله عليه وسلم جنات عرضها السماوات والارض وغير في هذه المعركه. ويرجع عليه صلى الله عليه وسلم قال لي نعم. الصحابي صافي ولا déjà في الجنة قدام، هو ينسى الدنيا وما فيها. هو يقول بخ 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 بخ، يعني اش الدنيا كاع واش تسوى قدام هادشي. يعني صافي راه ولا البال ديالو غير مع الجنة، وتحمس في هذيك المعركة وبقى تتقاتل حتى مات رضي الله عنه. وراه كان من الناس اللي ماتوا في هذه المعركة. والنبي صلى الله عليه وسلم كان تيدعو الله سبحانه وتعالى باش ينصروا بهذه المعركة. وهنا وقعت واحد الحاجة اللي غيرت المجرى ديال هذه الحرب كاملة. راه الله سبحانه وتعالى نزل 1000 من الملائكة، راه ما بقاش 314 ولا 315، راه ولاو 300 مسلم و1000 ديال الملائكة. لدرجة واحد من الصحابة في وسط المعركة وقاعد تيتحارب ويسمع واحد الصوت من وراه وتيقول ليه اقدم حيزوم اقدم حيزوم. هو تلفت وراه وتلفت قدامه ويشوف الجودة تيطيحوا طن طن.